السلام عليكم. فيديو جديد من مرجان، شاركت معكم بزاف ديال العروض. كما كتشوفوا الفيديو راه شوية طويل، كنطلب منكم غير تصبروا معايا وتكملوا معايا الفيديو حتى الاخير، لان صراحة فيه بزاف ديال العروض اللي ما قدرتش نتخطاهم، ومن عادتي انني ما كنطولش الفيديوهات، ولكن ملي كنلقى الهميزات راني كنطول في شي فيديو. عروض مختلفة، فيها اواني، فيها ملابس، فيها زرابي، وفيها كذلك الاثمنه ديال الشوكولا اللي طلبوا عليها المتتبعات، بغاو يعرفوا الاثمنه. اول عروض اللي غادي نشارك معكم هو هذا ال pack هذا ديال la marque طيفال، اللي كيجيو فيه 4 ديال هكا ديال المغرفه والصفايه وديك الباله. بالنسبة للثمن ديالهم فراه كيبقى دابا حاليا ب 199 درهم، وكما كتعرفوا هاد la marque ديال طيفال راه كتكون غالية. كاين حتى هاد المقالي الجديد عند مرجان، هما هاد المقالي هادو ديال 7 تيقولوا 7 الوجوه، كاين هكا في الكحل وكاينه هذه في الباج. بالنسبة لهادو البنات دقيقلين فنين، يعني غادي يكونوا زوينين. انا شوف انا كاع الحاجة بالنسبة للمقالي، الكسار، البرمة، الكوكوت، دائما اعتمدوا على الحاجة الثقيلة اللي ما كتلصقش، ما كتكونش تلصق. اما دوك اللي خفاف كيكونوا يلصقوا. بالنسبة للثمن ديال هذه دابا حاليا راه مخلينها ب 79 درهم. شوفوا قبل راه كان دايرة 109 دراهم. كاين كذلك حتى هذا ال pack هذا ديال المولات اللي كيجيو فيه جوج، حتى هو كذلك ديال la marque الطيفال، ولكن للاشارة فهذا ال moule هذا راه خفيف بزاف، يعني ما عرفتش واش غادي يكون يلصق او لا. بالنسبة للبنات اللي واخدينو كنتمنى هكا يخليو الاراء ديالهم باش ما يمشيوش هكا شي بنات يبغيو ياخذوهم ويصدقوا قال لي خاسرين فيهم الفلوس، لان الثمن ديالهم راه تيبقى 139 درهم. كاين كذلك حتى هذا الابريق هذا ديال ال inox هكا الحليب. بالنسبة للثمن ديالو دابا حاليا راه مخلينو ب 45 درهم، قبل راه كان داير 59 درهم. كاينه هاد المقله هادي اللي كتجي هكا غارقة، صراحة زوينة وثقيله، يعني الحاجة شوفوا الحاجة الزوينة راها باينة، والحاجة اللي كتكون يعني moyenne راها باينة، وكما كيقولوا زيد الماء زيد الدقيق. شوفوا الثمن ديال هذه البنات راه الثمن ديالها كيبقى 169. كاين هاد البريكه هادي، كاين جوج ديال الاشكال. هذا الشكل الاول اللي داير 29 درهم فاصلة 95، وكاين هذا الشكل الثاني اللي كيكون هذاك الراس ديالها شوية عوج، كاين في الازرق وكاين هنايا في الكحل، والثمن ديال هذا شوية زايد فراه كيبقى 32 درهم. بالنسبة للبرمه البنات اللي كانوا سولوا على البرمة، كاين شديت معكم جوج ديال الاشكال، شديت معكم هذا الشكل هكا اللي بالنسبة لهذه راه ديال 8 لتر، وصراحة كتبان صغيرة واخا 8 ايطرو البنات راه كتبان شوية صغيرة يعني في مباشرة. بالنسبة للثمن ديال هذه فراه كيبقى 349 درهم. شديت معكم كذلك بنفس العبار ديال 8 لتر ديال ال inox، حتى هي اللي كتجي على هذا الشكل. وهذه البرمة ديالها عندها حتى هي ديك السداده ديالها ديال الزاج. ودائما كنبقى نقول لكم ديروا مقارنة بين المحلات الكبرى وبين المحلات الصغرى وشوفوا يعني شحال داير الثمن. بالنسبة لهذه ديال ال inox فراه كتبقى 269 درهم. كاينه هذه اللوحة هذه ديال العود تقطيع هكا، ولا تقدر تقدمي فيها هكا حتى شي حاجة. الثمن ديالها تيبقى 49 درهم فاصلة 95 سنتيم. وكاين هذه اللي كيجي فيها هذا ال pack فيه 3، يعني الكبيرة المتوسطة والصغيرة، كيجيو على هذا الشكل هذا، زوينين صراحة هادو عجبوني. الثمن ديالهم تيبقى 69. شوفوا قبل راه كانوا دايرين 119 درهم. كاين كذلك حتى هاد الاناء هذا زوين حتى هو هكا للسلطة، تقدروا ديروا فيها هكا شحال من حاجة dessert. الثمن ديالو دابا حاليا راه مخلينو ب 49 درهم فاصلة 95 سنتيم. كاين هذاك سميتو، كاين هذا الشكل الدائري حتى هو تيبقى 54 درهم فاصلة 95. وبالنسبة للمنظمات ديال الثلاجة هادو اللي كيجيو بحال الشكل ديال الزاج، فيهم حتى هما اشكال اللي هما مختلفين. مثلا هذا اللي كيجي هكا طويل، هادو ما فيهمش البرومو البنات، ولكن غير حبيت انني نشاركهم معكم. الثمن ديالهم تيبقى 24 درهم. كاين هذا المنظم عاوتاني هذا الشكل هذا، الثمن ديالو حتى هو كذلك تيبقى 24 درهم. تما راه كاينه ديك فاصلة 95 غير ما كتبانش. كاين هذا الشكل هذا فيهم شكيلات بزاف، الثمن ديال هذا فراه تيبقى 29 درهم. كاين هاد ال Mondim حتى هو كذلك ديال الحديد اللي كيجي مع هاد الغشاء ديالو، ممكن انكم تستغناو عليه. الثمن ديالهم تيبقى 42 درهم. كنتمنى منكم الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساونيش ب les likes والاشتراك في القناة الا كانت اول مرة كتطلع لكم قناة هميزات مع ايمان. بالنسبة لهاد المنظمة ديال البلاستيك كما كتشوفوا راه كانت مسدودة وليت فتحتها، الثمن ديالها كيبقى 8 دراهم. بالنسبة للطباصل كاين هاد الطبسيل هذا اللي كيجي الشكل ديالو ovale بالابيض، صراحة كيعجبني، انا من المحبين ديال هاد الاشكال ديال الطباصل. بالنسبة للثمن ديال هذا فراه كيبقى 24 درهم فاصلة 95 اكيد. كاين دابا حاليا مرجان جايبه هاد ال pack هذا اللي كتجي فيه 36 قطعه، اللي كيتكونوا هكا من طباصل حجم كبير حجم متوسط، كيجيو على هاد الشكل هذا، يعني لون simple في الابيض. كاين هاد الشكل كيجيو معاه حتى هاد الزلايف هادو حتى هما كيجيو فيهم 3 ديال الاحجام. هادو كانوا جابوهم قبل، جابوهم يعني هكا مزوقين، دابا حاليا جايبينهم simple، وحتى الثمن ديالهم راه مشجع انكم تاخذوه. الثمن ديالهم فراه تيبقى 199 درهم واقفة، ما كايناش ديك الفاصلة. البنات اللي كيقول لي ما تنسايش الفاصلة. كاين هاد ال pack هذا اللي كيجيو فيه جوج ديال الطنجرات هكا، وحده كبيرة وحده صغيرة، وجوج ديال الكاسرونات بالسداده ديالهم ديال الزاج. وهاد ال pack هذا اللي كيجيو فيه 5 ما بين المعلقة وديك الصفايه، المهم راكم كتشوفوا فيهم، وجوج ديال المقالي. هادو بالنسبة للطنجرات كيجيو هكا ديال الكرانيت، وهادو الكسارن وحده صغيرة وحده كبر منها، وحتى المقله كذلك فراه كتجي هاد الشكل اللي هو شوية كبير متوسط، نقولوا متوسط، وهذا الصغير. بالنسبة لهاد ال pack هذا كامل فراه كيمشي بثمن 499 درهم، والمجموع ديال داك ال pack كامل هو 15 بياسه. اما بالنسبة لل air fryer، هاد la marque ديال MGS اللي كيكونوا فيها هكا جوج ديال البيبان، صراحة ثقالين هادو. هذا الصغير وهذا الثاني راه شوية كبر منه، غادي نحاول حتى هو هكا نفتحو، كيجي حتى هو على هذا الشكل. هذا ثقيل بزاف عاوتاني عليه. دابا حاليا راه فيها برومو بالنسبة للناس اللي بغات ال air fryer، فراه كتبقى 799. شوفوا قبل راه كانت دايرة 1299. اما بالنسبة لهذا air fryer نيت ديال ال Moulinex، la marque Moulinex، فراه الثمن ديالها تيبقى 899 درهم، وهي راه كتوزن حتى ل 3 لتر ونصف. اما بالنسبة للعجانات هي كذلك فيها البرومو. دابا مرجان دايرة برومو بزاف ديال الحويجات هكا، غير تبعوا هكا الفيديوهات الا كنتو كتقلبوا على شي حاجة بغيتو تقداوها، تبعوا الفيديوهات وان شاء الله راني غنبقى كل مرة ننزل لكم هكا البرومو اللي دايرة مرجان. بالنسبة لهاد العجانه ديال دينوا فيها 5 لتر، فيها 1300 واط، والثمن ديالها تيبقى 499 درهم. اما بالنسبة لهاد العجانه الكريه فهي la marque ديال دوتشمان، حتى هي كذلك نفس العبار ديالها 5 لتر و 1300 واط، ولكن هاد la marque ديال دوتشمان كتكون شوية ناقصه اللي هي كتبقى 799 درهم. بالنسبة لهاد ال mixeur ديال دينوا اللي كيجيو فيه هكا جوج ديال الكيسان، كيجي على هاد الشكل هذا. بالنسبة هكا للعصائر، والثمن ديالو راه كيبقى دابا حاليا 229 درهم. كاين حتى هاد الطحانه هادي ديال ال Moulinex، هادي يطحنوا فيها شحال من حاجة، الخضار، اللحم كترجعوه كفته، القزبر، العطريه، ما عرفتش البنات. كنتمنى هكا اللي مجرباها تخليها في التعاليق. بالنسبة للثمن ديالها فراه كتبقى 699 درهم. اما بالنسبة لهاد الغلاي ديال الماء حتى هو ديال la marque دينوا، كيجي في هاد اللون ما بين الابيض والاحمر، بلاستيك. صراحة كنصحكم انكم تاخذوا البلاستيك، ال inox ما كنصحش به، دغيا كيصدي. والثمن ديالو دابا حاليا راه داير 119 درهم، قبل راه كان داير 199 درهم. ما نسيتكمش حتى في المكواد ديال الملابس ديال هذه la marque طيفال، كاينين اشكال بزاف متنوعة. انا شديت معكم غير هادو اللي فيهم البرومو، ما شديتهمش يعني كاملين، غير اختصرت وصافي. بالنسبة لهذه راه الثمن ديالها تيبقى 599 درهم. كاين هاد الحجم حتى هو نفس la marque، هذا شوية ناقص، الثمن ديالو تيبقى 449 درهم. غادي ندوز لكم هنايا بالنسبة للملابس، حتى هما اللي دايرين فيهم واحد البرومو اللي هو زوين. بالنسبة كاين هاد les serviettes زوينين وسخيخنين، فيهم لوينات اللي هما مختلفين، يعني فيهم الاختيارات. هادو بالنسبة للوليدات وحتى البنيتات. كاين اللي تيكونوا هكا simple، وكاين اللي تيكون عندهم داك القب هكا، وفيهم احجام اللي هما مختلفين، يعني تقدري تلقاي الكبير، تقدري تلقاي هكا الصغير، الحجم متوسط. هذا بالنسبة للبنيتات. كاين هاد ال gris هذا حتى هو اللي كيجي هكا بهاد الجوبه وهاد القب. وبالنسبة للثمن ديالهم فراه كيبقى 55 درهم فاصلة 95 سنتيم. هذه لقيت ليها السروال ديالها، ها هي رجعت ليها. صراحة فيهم الوينات اللي هما زوينين. اما بالنسبة لهكا les survêts، يعني غير السروال هكا الكيطمه، فيها ثلاثة ديال الالوان، كاين هاد ال bleu marine وكاين الكحل وكاين هذاك ال rose. بالنسبة للبنات هادو زوينين تا هما بحال هكا تلبسهم في الدار، ولا حتى هكا الوليدات او البنات بالنسبة لل sport هكا المدرسة، فراهم كيجيو زوينين. وبالنسبة للثمن ديال هاد les survêts فراه كيبقى 59 درهم فاصلة 95 سنتيم. اما بالنسبة لل peignoir ات ديال الحمام ديال الفوطه، كيجيو على هاد الشكل، الفوطه ديالهم رطيطبه وزوينه، كيجيو هكا بواحد جوج جيوبه القدام اكيد مع الحزام، وفيهم اللوان. كاين هذاك، هذا راه بحال الخزي، كاين هذاك bleu marine، وكاين هذا ال rose، كاين الابيض، وكاين هذاك البيج. والثمن ديالهم راه كيبقى 299 درهم. مازال مستمرة معكم في العروض وفي الجديد عند مرجان. هما هاد les tapis هادو صراحة فنين كيحمقوا، عرفتوا البنات، رطيطبين بزاف. بالنسبة للعبار ديالهم فراه 50 على 140، 50 في العرض و140 في الطول. كاين هاد ال gris وكاين هاد الاحمر هذا، شوفوا كيفاش جا كيحمق. حتى هو كذلك نفس العبار 50 على 140. وبالنسبة للثمن ديال هادو فراه كيبقى 129. بالنسبة لهاد الخديات غادي نرجع معكم هادوك les tapis، غنرجع معكم للصغارات لان حتى هما شديتهم. بالنسبة لهاد الخديات هادو ديال ريشبوند اللي الثمن ديالهم تيبقى 55 درهم فاصلة 95 سنتيم. وكاين هادو اللي ناقصين شوية حتى هما في الثمن. نشوف معكم العبار ديال هادي فراه تيبقى 70 على 45 سنتيم، والثمن ديال هادو تيبقى 49 درهم فاصلة 90 سنتيم. معنا كذلك حتى هادو بالنسبة للكراسه، هادو راه ممكن تستعمليهم على جوج ديال الجوايه، فيهم لوينات مختلفين. كاين هاد الازرق اللي هكا لون واحد، كاين هادوك اللي فيهم دوك الرسومات، كاين هاد الشكل عاوتاني اللي كيكون هكا simple يعني ما محفرش في داك الخياطة ديالو، وكاين هاد الشكل هذا. كاينين اختيارات. وبالنسبة للثمن ديالهم فراه الوحدة كتبقى 49 درهم. العبار ديالهم فراه 38 على 38. بالنسبة اللي بغات تعرفوا هكا العبارات ديال الكراسة ديالكم. تخفيض كبير في هاد les coffrets فيهم لوينات مختلفين، حتى هو من ديال la marque ريشبوند اللي كيجيو فيه ثلاثة ديال البياسات. هادو اللوينات اللي فيه كنحاول انني ناخذ لكم اللوان. هادو بالنسبة للعبارات ديال كل بياسه، وهو راه فيه 8 الوان، والثمن ديالو راه تيبقى 369. قبل راه الثمن كان اكثر. هادو اللوينات ديالو. كاين كذلك من ضمن العروض اللي منزله فيهم مرجان ال solde هما هاد الطبيلات هادو اللي كيجيو هاد جوج ديال الطبيلات منقوشين على هاد الشكل. الثمن ديالهم دابا حاليا كيبقى 199 درهم. شوفوا قبل راه كانوا دايرين 610 دراهم. كاينين في اللون الابيض وكاين كذلك اللون الكحل. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي كيجيو الرجيلات ديالها ديال العود والفوق راه ديال الزاج. الثمن ديال هذه فراه كيبقى 329 درهم. وكاينين هاد الشكل هذا اللي كيجيو فيه ثلاثة ديال الطبيلات. هنايا قصت ليها الرجيلات باش نعرف واش عود ولا حديد، راهم حديد. بالنسبة للثمن ديال هادو ثلاثة فراهم كيبقاو 299 درهم. صراحة زوينين. كاين كذلك حتى الكراسة هكا ديال les bureaux، كاين الازرق وكاين ال rose بالنسبة للاولاد والبنات. هادو راه الحجم الصغير يعني ديال الوليدات. الجلسة ديالهم صراحة كتكون مريحه، والثمن ديالهم راه تيبقى 359 درهم. غادي نراجعوا بالنسبة لهاد les meubles اللي كتحطو هكا في الارض، كيجيو على هاد الشكل هذا، يعني les meubles اللي هما صغارين، كتكون هنا فيه واحد المجر والثاني راه كيكون مفتوح. فيه جوج ديال الالوان، كاين هاد اللون الكحل وكاين هذاك اللون ديال العود. اما بالنسبة للثمن ديالهم فراه تيبقى بجوج من نفس الثمن اللي هو 299 درهم. اما بالنسبة للمرايه كاين هذا الشكل هذا، كيف ما قلت لكم الفيديو طويل ولكن راني شديت لكم فيه بزاف ديال الهميزات. هاد المراية هذه اللي كتكون هكا يعني كبيرة على قد الوقفة، الثمن ديالها تيبقى 299. وكاين هاد الشكل هذه اللي كتكون هذه ديال الحديد، كاين في هاد اللون ال gris وكاينه اللون الكحل، كتجي هكا رقيقه بهاد الشكل هذا. بالنسبة للثمن ديالها فراه كيبقى 199 درهم. واخر حاجة اللي شديت معكم هو الثمن ديال الشوكولا اللي كانوا وصاو عليه بزاف ديال البنات. صراحة كاينه انواع اللي هي كثيرة، ولكن اللي لفت الانتباه ديالي هو هذا الشوكولا هذا اللي الثمن ديالو تيبقى 149 درهم. وهنايا وصل الفيديو النهاية ديالي، كنقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة ديالكم. كنتمنى منكم ما تنساونيش بال like الفيديو والاشتراك في القناة، وما تنساوش انكم تصليو على رسول الله. هادو بالنسبة للادوات ديال الرياضة حتى هما شديتهم معكم. كاين هاد الاله هذه اللي الثمن ديالها راني خليته لكم، وكاين كذلك حتى هاد سميتو اللي كتجي هكا على شكل بحال الحبل، والثمن ديالها تيبقى 79 درهم.